السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. هذا رانا en direct. هذا المحل من برا، كيما نعاودوا لكم، المحل متواجد في حي 583 مسكن عين المان سطيف، en face ال complexe. هاوليك complexe منا كي تهبط مع الهبطه تاع la police، en face complexe. صحاب ال pièces سقسي en complexe وين راه برك. بارطاجيو لنا ال live خاوتي، كاينه سلعه اليوم، سلعه ما شاء الله. عندنا solde اليوم في الواعر، solde كلش باطل. بسم الله، ندخلوا المحل ان شاء الله. partagez ال live خاوتي، partagez ال maximum. السلام عليكم، واش يا منير؟ منير، كش راك موجد لهم سلعه اليوم؟ اه، موجد لهم، موجد لهم. بسم الله، بارطاجيو لنا ال live خاوتي برك، بارطاجيو لنا ال live، بارطاجيو، كاينه سلعه هبال اليوم. وراهم؟ اميره، partagez. نبيعوا ملابس خويا، ملابس اطفال ونساء، وكاين الحذاء. وراهم؟ امير، partagez لنا ال live، partagez، partagez خاوتي، partagez ال live. من عند مونكا هذه. شوف شوف سلعه جديده، شوف جاب لكم منير اليوم. شوفوا ما شاء الله. هذه فيها les couleurs منير؟ فيها. plusieurs couleurs، plusieurs couleurs. والسومه تاعها يعطي غير من لي بري. ما نهضروش. السومه قال لكم، السومه تاعها راهي في المحل، السومه تاعها هبال هذه. قال لك ما ضالش نقول لكم، قال لك راهي رانا في الليل، كون نقول لكم على السومه تاعها غدوه دوك تجيو توانا. ورانا. شوف الله يبارك، شوف شوف ما شاء الله. شوف الروبه هذه ثاني، هذه فيها ثاني، فيها واحد 12 couleur الروبه هذه، وفيها les motifs هذه. ما شاء الله ما شاء الله. التوصيله ما كانش. بارطاجيو لنا ال live خاوتي، راه ما كانش. شوف، يلحق 150 نعطي لهم المفاجاة تاع اليوم. كاينه مفاجاه. شوف شوف هذا السروال، نعت السروال تاع الزارا اللي جبناه، فيه ال noir وفيه ال bleu nuit. هذا سروال ما شاء الله. شوف شوف، كاين. السروال تاع ال bébé ثاني، les motifs ما يخلصوش. الدعسوقه رانا زدنا وفرنا فيها. الدعسوقه والدعسوقه على حي. السروال تاع 40000 اللي جاو اليوم، تريكو تاع 45 تاع ال bébé اللي جا اليوم وما لقاوش، غدا ان شاء الله راه متوفر بقوه، غدا ان شاء الله. هذا بصح تريكو هذا برا تشري ب 100 120 normal عادي. 45000 برك، 45، يلبس من عام 4 سنين. اروح نعتلم les ensembles اللي كاينين اليوم، اروح بربي ان شاء الله رانا مريكلينا. امير امير، بارطاجي لنا ال live خويا برك، بارطاجي لنا، راه ما كانش تفاعل اليوم مره، راه ناقص التفاعل اليوم. شوف les ensembles في البارا، فيها trois couleurs تاع البارا. هادو كامل les ensembles جدد. هاد كاين منا في la toile هذه، ensemble trois pièces شابه بزاف. كل ناقص اليوم. رانا جبنا موديلات تاع ليكاتات قوه. اروح عموني نعت لهم les couleurs تاع les ensembles. قالك نعت لنا les couleurs. وينها هذيك؟ هذا نعت لنا، ما شاء الله. اوه، قالهاش حمزه. شوف هذيك. شوف les couleurs تاعها، شوف. هذه couleur. وشني هذا؟ فيها غير deux couleurs برك. يا يحشي مع هذا. مازال مازال les couleurs، ما شاء الله ما شاء الله. شوف هذه الثالثه. partagez live، partagez live، partagez، راه ما كاينش تفاعل مره. تحسن معايا. ربعة des couleurs. خمسة. هذا خمسة les couleurs. صح، شوف شوف. الله يبارك الله يبارك. تاع ربيع، واش نقول لك، الرابعه، الخامسه. فخمسه les couleurs قال. اي مازال تا ما تخلصش. شوف ال rose تاعها، شوف ال rose تاعها ما شاء الله. طالقه ذايبه، ها ذايبه. كاين ثاني جبنا موديلات في الليكاتات، l'ensemble تاع 95 يومي، راهم يمرمشوا فيها يومي، مسكينه سراولها طايحين يومي. الليكاتات كاينين ثاني موديلات شابين. هذو كامل les modèles تاع الليكات روعه، انا بارطاجيناهم العشوه في ب les couleurs ويلبسوا. كاين يلبسوا من عامين حتى ل 16 سنه، يلبسوا من عامين ل 16 سنه. بارطاجيو لنا ال live خاوتي، راه 160 ماهوش مبارطاجي طول. المفاجاة تاع اليوم. راه عندنا solde، solde اكثر من تاع الخميس اللي فات، solde قوي بزاف بزاف. روح اموني نطلعوا الفوق، روح. نطلعوا الفوق. روح نطلعوا الفوق. شوف les tailleurs منا الروبا. بارطاجيو لنا ال live خاوتي، partagez عندي. كذا راه ال live. ال live راه قريب ل 170. بارطاجيو لنا ال live خاوتي، لحقوا لنا ال live ل 200، لحقوا لنا ال live ل 200. مش حنطولوا عليكم بزاف بزاف. ما نطولوش عليهم، على راهم اختبارات راهم يحفظوا. على بالي راهم يحفظوا الامهات، نشكركم بزاف راكم هارجين، وعلى بالي مع. مع الاطفال. اطفال الصغار. من تكون في stock اعرف باللي الحالة شعلنا ضوء شعل. partage شعل شعل. كاين سلعه بزاف بزاف بزاف. عندنا اليوم les affaires. مونيا نعتلم انت ولا نعتلم انا les affaires؟ نعتلم انت. اخي على بالهم لان بنت انا في ال live معناتها كاين des affaires قاويين بزاف بزاف. ولا بنت انا في ال live راني مشعل الحالة، راني مشعل الحالة. الهضرة quantité ثاني. قدام ال live، قدام ال live راه 175. هاي بارطاجيونا. هات يسلل هذوك منيتك، هات بان نعتو لهم يجي. يلحق 200، يلحق 200. نعطيكم المفاجآت. 40. السومه اليوم على قدا تلحق. السومه ما نفوتوش اليوم 60,000 وال 50,000. والله اليوم انا فايتينها. خاطر اللي فات رانا لحقنا ل 195. المرة هذه راهي مش راح تفوت direct. ما تفوتلهمش 60 علاه ما تقولوش السومه اليوم، نقولوا السومه اليوم خاطرك السومه هبال. اليوم السومه هبال. هات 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 ثلاث، هات من هذوك نعتو لهم les modèles. هات اليوم راه كاين عندنا في الفيزو والسروال جين خيرات ربي. اليوم سروال جين والفيزو ما يخلصش. الاحذية متوفرة بقوة خاوتي، الاحذية هضر لي على ال quantité. ال body تاع ال bébé راه كاين، الاحذية متوفرة بقوة ان شاء الله. راهي كاينه la quantité ما تخلصش. السلسلة قال لك منير السلسلة. هاي ليك الصندله بالغينه، كاينه البابيات، كاين الاديداس البلا تاع الولاد. هاي نحي ال live راه 207. بسم الله اليوم، بسم الله ما شاء الله. احكم لي تشوف تليفونه. هاك نحى الفيستا، نحى الفيستا عرفها باللي خلات. بسم الله. اذا نحالكم على الفيستا عرفها باللي خلات. السروال هذا، السروال هذا، السروال كلاسيك هذا. شوف ما شاء الله. Les poches نتاوعو فيه les couleurs، في عندنا فيه deux motifs. كاين اللي يجي simple. شوف هذا ما فيهش les، هذا ما فيهش les poches على الجنب، فيه السلك. شوف ما شاء الله motif. هذا تاع 80,000 على يا ما تحكيليش على 80. يا وحنا اليوم اليوم راينا اليوم ما نفوتوش 60. شوف والله ما نفوتوش 60. شوف على الرسمة هذه. شوف carreaux ما شاء الله ما شاء الله. وال tissu تاعو bien fini. وال tissu تاعو خفيف مش المقطن هذاك من الداخل. السومه 45. قول والله 45,000. 45,000 برك. عاد قول صح. زوج ب 90، ما كاينش 90,000، زوج ب 90، 45. شوف les couleurs تاعو وال quantité راهي ما تخلصش. اقول صح هذا، قول لهم الصح. 45، قول لهم الصح. دير واحد اللي تشوف هذا تاع الكينز. شوف عندنا les motifs تاع الكينز. شوف عندنا في 3 motifs تاع الكينز هذا. نعتلهم يشوفوا. اش معايا هذا motif، هذا ال motif الزاوج نتاعو، هذا ما فيهش السبته. هذا motif زوج. زيد مازال لنا motif ال troisième وين راه؟ نعتلهم كلش على ال troisième. شوف ما شاء الله. نعم. ما شاء هذا يلبس من كذا يلبس من 4 سنين حتى ل 8 سنين 10 سنين. والله صح. شوف les motifs. شوف الله يبارك، الله يبارك. تاع 100,000 و120. والله صح. 50,000 برك. إيه حقا قلت لي اليوم ما فوتوا لهمش 60. اليوم ما فوتوا لهمش 60. تاع l'équipe nationale. L'équipe nationale. ان شاء الله نهار الجمعة. نهار الجمعة يلعب oui مع l'équipe nationale برك بربي ان شاء الله. شوف تاع الجينز، شوف فيه plusieurs couleurs، فيه les couleurs، فيه الموطار. شوف ال gris تاعو، شوف ال gris تاعو، شوف فيه الجينز. 50,000 برك. 50 50 50 50 عند علاء. 50 عند علاء. سروال ب 50، ومنا زوج بقداه، منا زوج ب 90، منا زوج ب 90. شوف اصبر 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 اصبر، منا ها تاع زوج ب 90. ها هذا فيه الصغير، فباه نفهموه. الصغير نتاع الكبير نتاعو 50,000. هذا الكبير نتاعو، والصغير نتاعو 50. فيه ثاني deux motifs، صغير فيه ال simple هكذا، فيه simple، وفيه ها هذا اللي عنده les poches. ها الجياب منه من 45 الصغير، 45 صغير، الكبير تاعو 50، زوج ب 90، زوج 100، زوج ب 100 الكبير. زيد زيدها مع علا، زيد زيد. سروال الجين روعه، سومه هبال. اكد لي على السومه وال quantité. السمة هي اللي تهدر. هاو هنا دوكا في هذا السروال جناح حتفوت لهم 60 على. يعني كما قلت لك مانيش راح نقول لهم. هذا تفوت لهم 60 على. 70000. هم يخرجوا 70000. 70. سروال جين ب 70000. هذا ما تهزوش تحت 120 100. ما تهزوش. زوج ب 130. ها قال لك رايان زوج ب 130 تسقط على. تسقط على قال لك. اروح لي من اروح. إيه هذا مليح. الضوء ثاني. بالضوء. الضوء في الحذاء زادوا في السروال ثاني. احنا عندنا الضوء في كلش. الله يبارك ذيك la finition، الله يبارك المتابعين. وراه واصل ال partage راه 209 راه موشي بارطاجيو مرة. ال live خاوتي partager ال live نقول لك على السومه تاعو سومه هبال. ال partage والدمار والدمار. الدمار شامل السمانه هذه. وغدا ان شاء الله ثاني راهي كاينه قوة عندنا المسابقة تاعنا غدوه. بارطاجيو هذو اللي راهم يبارطاجيو معنا، راهم يبارطاجيو غدوه ندير لكم المسابقة، وغدوه ثاني كاينه مفاجاة. قدا هذا قدا هذا قدا 60000. 60000. 60000 سروال جين. سروال جين يشعل الضوء ثانية. هذا 65000 سروال الجين. 65 هذا 65000 سروال الجين. هذا يلبس من عام 4 سنين هذا سروال الجين 65000. فيه ثاني motif تاعو ما شاء الله. فيه بزاف les motifs. راه ثاني سروال تاعو لا ثاني تاع جين ثاني ما شاء الله. الثاني ما تنسناش الاولاد، ما تنسناش الاولاد. ما ننساوهمش ما ننساوهمش. والراس سروال الجين. السروال تاع الجين تاع الاولاد. ارواح لي هنا عاد. مانيش راح نفوت 60 هنايا. راه قدا يلبس هذا قدا. هذا يلبس سروال تاع bébé، يلبس من حتى شهور يلبسها من عام 4 سنين قول. الله يبارك الله يبارك. شوف الله يبارك بالخيط نتاعو بالخيط. عباك les bébés les bébés لازم لهم الخيط او لازم لهم الخيط. ها ال motif اخي شوف motif و tissu تاعو ثاني ما شاء الله. يبكي لي على السلعة. 55000. 55 ماشي تاع 140 هذوك 150. 55 برك. 55 زوج ب 110 تدي زوج ب 110. ها سروال جيم ب 55 وين تلقاها هذه؟ وين تلقاها؟ تلقاها غا في ميني مول برك. ال fuseau تاع الجين، احكي لي على ال fuseau تاع الجين. fuseau تاع ميكي ماوس. احكي لي على les motifs، احكي لي الميكي ماوس هذا motif. زيد ال motif هذا تاع شوف شوف هذا ال motif جديد خلاص تاع الدبدوب هذا موسكين، وهذا والله مانيش عارف واش يسميوه. زيد 40000. 40000 او les motifs ما يخلصوش. وال quantité. شوف ال motif هذا تاع القطة ما شاء الله. هذه بسول العميقين الصغار هذوك. 40000 فقط 40000. وال quantité ثاني وفي les couleurs وفي les couleurs. تاع الرينوبا هذا شوف 50000. 50000 برك. ها 40 40 يا خا 40 باطل بلاش باطل بلاش. ال noir وفيه ال bleu. زيدهم معنا. قلنا شوف قلنا منا هذا نعاودوا لهم. قلنا هذا ب 45000. نعت لي على نعاودوا لهم. هذا تاع 40 هذا تاع 45000 الصغير تاعو 50. زيد شوف اروح لي من اروح هاي السلعة. الله يبارك. السلعة تاع بيتيات. السلعة اللوزي هاي بيتيات. شوف هذه chemise deux pièces هي بال body نتاعها. نعت هذا من ال body، نعت هذا من ال body نتاعها، نعت هذا من ال body. body ما شاء الله ثانية. chemise بال body نتاعها وشو هبال، شو ما تلقاو في حتى بلاصة غير تهناو غير في الميني مول. شوف ال body تاعها شوف. ايه الله يبارك. BTS. ها BTS تاع العميقين هذو. الرسمة الاخيرة، الرسمة الاخيرة وفي les couleurs. شوف عندنا couleur. شوف les motifs. شوف واحد. شوف les motifs. شوف ال jaune هذه روعه ما شاء الله. BTS ثانية. BTS احنا غير مع ال BTS، غير مع ال BTS la marque الشائعة هذه BTS. شوف هذا les motifs. شوف ال motif هذا قبل من تحت. نعتلم motif روعه مع حبه اناناس. وعندنا les cotes هذه ثاني تلبس. بارطاجيونا خاوتي الله يبارك. زيد نعت. إيه الله يبارك ذاك ال motif. الله يبارك الله يبارك. motif روعه الله يبارك. هباله ال prix تلقاوه غدوه في المحل. prix غدا prix choc. عبا كنت تقول لهم كنت تقول لهم دوكا، كنت تقول لهم دوكا ال prix يا ريان. غدوه عندهم الاختبارات، عندهم يقريو ولادهم، غدوه يصبحوا عندك. الله يبارك. دونتيل تلبس حتى اللباسه، تلبس كاردي هذه. شوف بالكرافاطه من 12 سنة حتى ل 18 بالكرافاطه هنا. بارطاجيونا ال live خاوتي يلحق 220. بارطاجيونا يلحق 220. نعطي لكم مفاجاة الاخرى. نعطي لكم اصبر يلحق 220 بغيت نعطي لكم مفاجاة الاخرى. طلعونا ال live 220، نعت لكم مفاجاه. طلعونا ال live 220، نعت لكم المفاجاة الاخرى. بارطاجيو لنا خاوتي، بارطاجيو لنا ال live خاوتي. ايه اصبري حق 220. بارطاجي ال live، بارطاجي. راني جاي انا نعطيهم دوره من الصباط ونجي. الحذاء والحذاء live. ال sac تاع 50,000، هذا ال sac تاع 50,000. ال solde تاع البارح رانا زدنا وفرناه، اللي جاو ما لقاوش مرحبا بهم. ال claquettes البالغين عندنا هذه couleur، زوج، ثلاثة، أربعة، 65,000. عندنا هذه السلسلة، السلسلة راين السلسلة والسلسلة. شاشة ابكي لي على السلسلة. couleur هاد deuxième couleur، هاد troisième couleur، 65 ثاني برك. نعتلم les modèles، نعتلم. وين راه ال sac؟ راه ال sac سقساوك بزاف على ال sac هذاك. ال sac اللي جاو ال bleu ciel، نساكم ليش sac ال bleu ciel. هذا ال sac à dos. sac à dos تاع بنات. تاع بنات. خاوتي ما تخرجوش من ال live، ال live راه يتقطع بزاف، راه بالك يسينياليو، راه عندنا signal في الباجا، راهم يسينياليو في la page. بارطاجي ال live خاوتي واللي ما يتقطعش، بارطاجي عندك le maximum. pochette، ها pochette فيها هذه couleur كلش. والبلغين هذيك اللي حطيناها في story راهي متوفره. البلغينه راهي متوفره، هاي les motifs اللي حاطيناهم لكم في story، هذوما اللي حاطيناهم في story هما بال sac متوفره. ال bleu ciel تاعها وين راهي؟ ال bleu ciel، ال bleu ciel. متوفرين les couleurs خاوتي. هاتي ال bleu ciel، ال bleu ciel راه مسقساون عليها بزاف خاوتي، وجاو اليوم لقاو خلاص les couleurs اللي كاسيناها مع sac هذا. شوف les couleurs، ابكي على les couleurs منير ابكي. 110,000 برك. 110 فقط. 110,000. رانا قلنا لكم على السعر تاعها 110 فقط. وال sac هذا شحال؟ هذا ال sac شحال؟ وين هذا؟ قدا عيطت على بالك قدا سمت. 80، 90. شنو 80، 90؟ اذا 80 هذا خذا تاع هذا، ساعدهم ساعدهم. شحال ال sac شحال؟ قدا هذا ريان. هذا 50,000. 50,000 ال sac. 50. 50. ال sac ب 50، بهو بالعلاج نتاعو 50,000. هذا زيد طيحوا معاه مكاسه هذيك. مكاسه ب 110، 160. 160. وفرق. وعندنا les خمار، خمارات ثاني تاع. اروح لي، اروح للمفاجاه اللي من هنا كنا خليناهم كيما راه. بارطاجي ال live خاوتي، كاينه مفاجاة تاع l'équipe nationale، نتمناو لهم يربحوا نهار الجمعة ان شاء الله، نتمناو لهم يربحوا ويفرحونا. ensemble تاع l'équipe nationale demi-manches بهي بالشورت تاعها، prix خيالي صح. بارطاجي ال live خاوتي دوك تسمعوا ال prix تاعها. prix يلقاوه منه ما يلقاوش. impossible. نعاتي تاع l'équipe nationale، نعاتي تاع l'équipe impossible بالجملة ما يلقاوش ال prix هذا. اي ال live عطال عطال فيها les couleurs. جبد حل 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 حبه، حل حل حبه. الله يبارك. شوف تاع l'équipe nationale عطال الجزائر بزوج نجوم ثانية، ونتمناو ان شاء الله الثالثة تكون تاع المونديال. ان شاء الله ان شاء الله. هز لي شورت تاعها، هز نعت لي شوف les couleurs وال quantité متوفرة خاوتي. اصحاب الجملة ثاني مرحبا بكم. شوف تاع بن ناصر، ها بن ناصر 22 متوفرين خاوتي les couleurs. كاين محرز، كاين بن ناصر عطال. بن ناصر بن ناصر خاوتي احكي لي غير بالسيريه. راهي غير la quantité متوفره، la quantité ما تخلصش طول. عطال كاين محرز، كاين خاوتي، كاين حوس ليا. او تلقاي في ال série تلقاهم مخلطين، في ال série تلقاهم كاين في ال série. محرز محرز يماركي لنا السمانه هذه. حلي الحبة للروس هذه. نفرحوا كمحرز، فرحنا حتى نهار الجمعة ان شاء الله. شوف ensemble عالكيف. السومه ما تلقاوهاش، السومه في الجولة ما يلقاوهاش، impossible. 48 ولاية. قولوا لنا ترى في ال commentaire قداش شحال السومه. ايا واحد يقول لنا شحال السومه، شحال نديروا. ايا واحد واحد هاي هما يقول لنا قدا نديروا. واحد يقول لنا شحال نديروا لها السومه. ها فيها الخضرة ثاني، ها شوف عام السنة راهي لا تجارة لا والو، رابح كي الخاسر، كي الرابح كي الخاسر، خلي الزوالي يلبس. قولوا لنا في commentaire. ما شاء الله. هيا واحد يكومونتي لنا شحال راح نديروا لها السومه. شحال؟ قال لك 25,000. هاشم هاشم راك خارج contre نا اخويا هاشم، هاشم راه ربي ما يقبلهاش. السومه تاعها، السومه تاعها هبال هبال، السومه تاعها. كمل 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 نعاتها. او اللي ما تخلصش راهي فيها quantité قويه. غدوه لازم الكل تلبسوها، لازم. غدوه كامل، لازم غدوه تصبحوا لهنا بربي ان شاء الله. عليها بلال 20,000، يعني عليها بلال، بلال تسوق شاكمان برك خويا، شاكمان هذاك. السومه تاعها ماشي 70,000، اهبط تحت 70، اهبط اهبط تحت 70. قلنا لهم اليوم ما فوتلكمش. السومه تاعها 60,000 فقط، 60,000 فقط، ما تجيش تاع l'équipe nationale، 60,000 فقط. فيها عطال، فيها محرز، فيها بن ناصر، ارواح يا مدام. شو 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 شو، 60,000 فقط، هي بالشور تاعها. هي وشور. التريكو وحده راه داير 120. ها 60 ثاني 3 bons او 3 bons ثاني، تقول والله على ها. الله يبارك، 60,000 فقط. غدا في الاخر. ونجمة ثلاثة ثاني نجيبوها. هي بالشورت نتاعها 60,000. مرحبا بكم خاوتي. ها. مرحبا بك. الهضرة quantité. جملة ثاني، مرحبا بك. مرحبا بكم اصحاب الجمله، ثاني نزيدو نديرو لكم prix، اللي يهدر يشري بالجملة نزيدو نديرو فيها prix. 60,000 فقط. ومرحبا بكم خاوتي بن ناصر، بن ناصر راه غير بن ناصر، راه نلقاو غير في بن ناصر. شحال زوج كذا دير لهم زوج؟ واحدة ب 60، زوج تما 120، زوج. ها يا ولي، قال لك ولي. قال لك ولي، ارجع ارجع ارجع. تريكو الشورت. شحال؟ 60. 60,000. 60، زيد تدي معاها واحدة خضراء، لازم الخضراء لازم. هذا والشورت تاعو كنت تحسب لهم زوج. زوج شوف هما 60 و60 120، زوج ب 120. دودو قال لك 60,000، دودو والله غير جابها امير. ال sac خاوتي راه متوفر، كاين les modèles، كاين بزاف les modèles، بزاف les couleurs، الاحذية والاحذيه. مرحبا بكم خاوتي، 58 ولايه، واللي ديما راهم يسقسيو فينا على البلاصه، اللي راهم يسقسيو على البلاصه، en face المركب الرياضي، حي 583. راهي الحالة منورة عندك اليوم مرة منير. باتمان في 3 couleurs. 100 او ماشي 110 تاع l'équipe nationale، 60,000 فقط، تاع l'équipe nationale 60,000 فقط. مرحبا بكم. هاي البراد، الله يبارك، شوف الارماني، شوف. شوف la finition فيه 3. ارحي اللوز رائد، قال لك ارحي اللوز رائد. بالجملة ما مش يبيعوا فيها اكثر من 60، حنايا في الميني مول تاع l'équipe nationale 60,000 فقط. هيا خاوتي غدا ان شاء الله مرحبا بكم، واستناونا غدا، راه كاين فيها live وكاين فيها سلعه، بيجامه تاع نساء، روبا تاع نساء، كاين live ماشي. خلنا موديل جديد تاع هادو تاع 90. ها موديل جديد تاع 90. خلنا موديل جديد تاع 90. تاع اللوف هذه دار 90، قال لك راه دخلنا موديل جديد فيها. ال sac خاوتي، شوف les couleurs تاع ال sac. نعتلهم ال sac، ال modèle اللي جبناه جديد. هذو les modèles انا ما حطيناهمش في la page، درناهم غير في story. هذو ال sac شانيل. double face. لا ندور هذاك ال sac ها بالدبدوب ها. ها خاوتي les modèles تاع ال sac اللي كانوا يسوي. ديور، هاو ديور. ديما شخصي خاوتي، اكتبوا في جوجل ماب برك ميني مول عين المان يوصلكم لعندنا. المحل راه في عين مدينة عين المان، ولاية سطيف، مقابل مركب رياضي. تدخلوا العيمان، تدخلوا تكملوا طول، تلقاو la police، سقسيو la police، اهبطوا à droite، اهبطوا à gauche. اللي يدخل على عين المان، اللي جاي يكون جاي من سطيف يدخل على عين المان، تصيب la police على يدك، ال commissariat على يدك اليسرى، اهبط معاها tout droit تلقانا. تلقاو المحل، تلقاو. ومرحبا بكم خاوتي، 58 ولايه، وغدا ان شاء الله في ال live جديد، live في الوعر.